بتذكر. شو يعني؟ شو كنتوا تلعبوا، تروحوا مشاوير مع بعض؟ بس مثل نروح. عيد الأب، ونحن كتير كتير لازم نحب أبونا يكون معنا. شو كمان؟ لما كان عمرها 5 سنين حاول يدور عليها، لما لقاها أخذت. التصوير دايما يصور. يا بسام، شو نعطيكم هون؟ شو صار نعطيك؟ ليك تحكي لهم لما نزلت القذيفة شو صار فيك؟ يلا انت شو اسمك؟ وين؟